بتدور حكاية المسلسل عن راجل ظالم ودايما سكران بيعامل مراته بعنف طول حياتها، لكنها بعد ما بتموت بتسيب وصية قنبلة. يا ترى ايه اللي مكتوب في وصيتها؟ ده اللي هنعرفه من حكاية مسلسل وجع القلب. بس ما تنسوش قبل ما نبدأ نحط لايك للفيديو ونشترك ونفعل جرس التنبيهات لو أول مرة تشوفونا. بتبدأ أحداث مسلسلنا بحكاية من الماضي عن بنت من فلاحين تركيا اسمها جنة، عاشت على عادات وتقاليد أهلها، وإن البنت ما تدرسش وتعيش تساعد أهلها في الأرض لحد ما يبقى عندها 16 سنة ويجيلها عريس وتتجوز. فعلا بيجيلها العريس يلمز بيطلبها للجواز بتتجوز زي أمها وتقاليد حياة أهلها. لكن العريس ده ما كانش مجرد عريس، ده كان عزرائيل بالنسبة لها. بنروح للزمن الحاضر لبيت جنة، والنهاردة هي ماتت والجثمان متغطي على الأرض، وكل القرايب والأهل قاعدين حواليه في حالة حزن على فراقها. بتيجي الحفيدة سيري بتسألها أمها برسان إن كانت راحت لخالها خليل وقالت له خبر موت أمه، فبتقول لها إنها راحت له وما لقيتهوش. في نفس الوقت بتوصل فريدة البيت، ودي بتبقى البنت التانية للمرحومة. كلهم في حالة حزن بيعزوا بعض. بتقول لهم فريدة ما يبلغوش ابنهم خليل بخبر وفاة أمه غير بعد ما تدفن. بتعترض الحفيدة سيري على كلام خالتها فريدة في عدم حضور خالها جنازة أمه. بتدخل فريدة أوضة الأب يلمز تطمن عليه، بتلاقيه حزين وحابس نفسه في الأوضة، واضح إنه هو ندمان وزعلان من نفسه على تصرفاته معاها طول عشرته، وإنه حبه ليها كان مختلف لدرجة إنه هو كان بيحميها من كل حاجة حتى من عينيه. دلوقتي هي ماتت وقفلت أبواب الجنة في وشه. واضح إن فريدة متعلقة بأبوها بتحاول تخفف عنه. بنروح لخليل اللي نايم وشكله بيحلم بكابوس. بيصحى على صوت خبط على الباب، بيتفاجئ إن ابن الجيران بيستنجد بيه علشان يهرب من ضرب أبوه كاظم. بيدافع خليل عن الولد لكن مفيش فايدة. بيضرب كاظم خليل ومراته، وهنا بيتعصب خليل وبيضربه. بيمسك الولد الصغير ويقنعه إن محدش يقدر يضربه. واضح إن هي دي عقدة خليل نفسه. بنشوف بعد كده خليل في شغله اللي عبارة عن حارس أمن على باب مطعم فخم جدا، واللي بيطلب منه زبون للمطعم اسمه جانير إن هو يغسل عربيته ويديله فلوس، لكن خليل بيرفض وبيقوله إن دي مش شغلته. وقبل ما يحتد عليه جانير بتوصل زينب وبيدخل معاها المطعم. زميل خليل بيشرح له إن جانير محامي كبير واحد من زباين المطعم المهمين جدا، ولازم يسمع كلامه لأنه بالأسلوب ده ممكن يتسبب في طرده من الشغل. زميلة لخليل اسمها فوندا في المطعم بتلاحظ إن وشه عليه أثر ضربة من خناقة امبارح بتجيب مرهم تعالجه بيه. بيفتكر خليل أمه بيتأثر، وبنعرف إن هو بقاله فترة كبيرة ما بيتواصلش معاها وإنها مريضة، وآخر مرة كانت في المستشفى راح لها ما قدرش يشوفها علشان أبوه كان هناك. وبنفهم إن ما بينهم خلاف قديم وكبير جدا. بتديله زميلته فوندا موبايلها علشان يتصل بأمه يطمن عليها، لكن بيتم استدعائه للشغل فبتسيب موبايلها معاه. بنروح لجانير اللي قاعد جنب زينب، وبنعرف إنها محامية شاطرة جدا وناجحة في شغلها. بيجيلها رسالة على موبايلها بخبر وفاة جنة، بتستأذن علشان تعمل مكالمة تليفون وتعرف إنها ماتت النهاردة. خليل اللي واقف أمن بيسمع المكالمة وبيعزيها. بنروح للماضي بنشوف يلمز وهو راجع بيته سكران ازاي بيتعامل مع مراته جنة بعنف وجنون. بيعورها وهي بتنكر قدام ولادها ان ابوهم هو اللي عورها، لكنهم بيكونوا فاهمين. بنرجع للجنازة بعد ما بيمشي المعزيين بيطلب يلمز من اولاده ان هو يتكلم معاهم. بينبه عليهم ويحذرهم ان مفيش حد فيهم يتصل او يحاول يقول لخليل خبر وفاة امه، لانه لو جه البيت وشافه مش هتبقى جنازة واحدة، دي هتبقى جنازتين. واضح جدا ان فريدة بتسمع كلام الاب مش عايزة مشاكل، لكن اختها برسان مش قادرة ما تقولش لاخوها على خبر وفاة امه. في نفس الوقت بيتصل بيها خليل، لكن فريدة بتسحب الموبايل وبتقفل السكة في وشه وبتقفل الموبايل خالص. بتقول لها انها مش عايزة مشاكل مع ابوها لحد ما تدفن امها بعد كده يبلغوه بالخبر. زينب بتروح مكتب المحاماة بتاعها وهناك بتطلع جواب. بنرجع للماضي وبنشوف زينب في مكتبها بيجيلها تليفون من ست بتطلب منها تبص من شباك المكتب، بتروح زينب تبص من الشباك بتكتشف ان المكالمة جاية من جنة النزيلة في المستشفى اللي قصادها. بتطلب منها تجيلها علشان عايزة تديها حاجة مهمة جدا وأمانة ضرورية. بنرجع للحاضر
بتبقى الأمانة دي ظرف مكتوب عليه يتفتح بعد موتها. بتفتحه زينب وبتلاقي جواب جواه وبتقراه. أما يلمز بيروح يفتح دكانه المقفول بسبب الجنازة، بيدخل يقفل على نفسه ويعمل حلويات. خليل بيخلص شغله بيدي فوندا تليفونها، وواضح إنها بتحاول تقرب منه، بس هو بيتعامل معاها بشكل رسمي. وبتقعد الأختين قدام جثمان أمهم وهم في حالة حزن على وفاتها. وبيرجع يلمز من بره وهو عامل الحلويات اللي كانت أمهم بتحبها، وبيطلب منهم يفرقوها. لما خليل بيرجع البيت بتشوفه جارته بتقوله إن بنت أخته جت علشان تبلغه إن أمه ماتت. بيتصدم خليل من الخبر. بنروح لبيت يلمز بنشوف الستات وهم بيغسلوا جنة علشان تتكفن، وواضح أثر جروح وضرب في جسمها. بره البيت بيركب يلمز عربية فريدة اللي واضح إنها غنية، بيتكلم معاها عن مشاعره وحزنه على فراق جنة. بيطلب منها فلوس علشان واحد من نسايبهم دفع تكاليف الدفن. بيسأل يلمز فريدة عن سبب عدم حضور جوزها. بنعرف إن هو محامي وعنده جلسة في أزمير. بنروح لمكتب زينب بنشوفها وهي بتكتب عريضة شكوى. صاحب الشكوى هي جنة والمحامي عنها هي زينب. وبنروح للجنازة وهما بينقلوا جنة للمدافن، وكلهم في حالة حزن شديدة جدا على أمهم، حتى يلمز نفسه. بنعرف من كلام الأختين مع بعض إن خليل سحب سكينة زمان على أبوه حاول يضربه، وإنه واضح إن تصرفاته ده بسبب دفاعه عن أمه. وبتدي فريدة لأختها مبلغ علشان يسددوا مصاريف الجنازة. ولما بتوصل الجنازة المدافن بيشيل يلمز مع مجموعة تابوت ورايحين يدفنوه. هناك بيظهر خليل بيشوفوا الأب. بيحاول خليل إن هو يشيل تابوت أمه ويدفنها معاهم، لكن يلمز لما بيشوفه بيتجنن بيوقف الجنازة بيطرده من جنازة أمه. طبعا خليل بيعترض وهيتخانق مع أبوه، والناس بتحوش عنهم علشان الجنازة ما تبصش. بيحاول يهدي الناس الاتنين وكل واحد مصر على رأيه. بتوصل فريدة وبرسان بيشوفوا خليل بيعرفوا إن في مشكلة كبيرة حاصلة. بتجري برسان على أخوها خليل وبتبعده عن الجنازة وبتهديه. يلمز بيسأل فريدة إن كانت برسان هي اللي قالت لخليل، لكنها بتقوله إن اللي وصل الخبر لخليل هي حفيدته سيراي. بتقوله إنها لسه صغيرة ومش عارفة أكيد إن ده هيحصل مشكلة كبيرة بسببه. أما خليل بيقول لبرسان إن هو لسه عارف الخبر، حاول يتصل بيهم كتير لكن الخط كان مقفول. بيسألها إن كانت أمه اتألمت قبل ما تموت. بتقوله إن أبوه حاول يوديها المستشفى لكنها ماتت قبل ما تروح، وهو زعل قوي عليها. وخليل بيقول لها إن أبوه لسه فاكر يزعل دلوقتي. بتطلب منه برسان إن هو يمشي لأنها ما كانتش فاكرة إن أبوها هيتجنن بالمنظر ده لما يشوفه. بنرجع للماضي بنشوف جنة وهي قاعدة قدام المراية بتفك رباط جرح في دماغها. بيدخل أولادها عليها بتداري الجرح عنهم. بيقولوا لها إن حظها كويس إنها ما ماتتش. والطفل خليل بيقول لها إن هو سمع أبوه هو بيقول لها إن هو هيقتلها. بنرجع لطقوس الجنازة وخليل واقف بعيد مش قادر يمشي ويسيب أمه تدفن وهو ما يبقاش موجود. بنروح لزينب اللي بتروح للنائب العام بتعرض عليه جواب وصية جنة وعريضة الشكوى اللي كتبتها كمحامية عنها. بيؤمر النائب العام باستدعاء يلمز علشان ياخد أقواله في وصية مراته. بيسأل النائب العام زينب عن رأيها في صحة كلام جنة واتهامها، وهي بتقوله إنها حاسة إن جنة صادقة. بيقول لها إن القضية دي هتبقى غريبة جدا ومتعبة ليها، وإن ممكن يحولها المحامي تاني، لكنها بتصمم إنها تتولى القضية بنفسها. بتقول إن جنة اختارتها لأنها ما تعرفش وما شافتش غيرها، وإنها شافت فيها أملها الأخير. بنرجع تاني للجنازة. يلمز بيدفن مراته بإيده في قبرها في نفس الوقت اللي بيروح خليل البيت، ويلمز وإخواته مشغولين بالجنازة. بيكسر باب البيت بيدخل أوضة أمه يدور على حاجة. بعد تدوير كتير بيلاقي خليل لفة صغيرة، وواضح إن دي الحاجة اللي بيدور عليها. أما يلمز بعد ما بيدفن مراته والمعزيين بيمشوا بيطلب من حفيدته سيراي تركب معاه في عربية فريدة. بتقلق برسان على وجود بنتها مع أبوها يلمز، لكن بتركب معاه سيراي العربية. في الطريق بيطلب يلمز من فريدة إنها تاخد طريق مختصر، بيطلب منها تقف بعربيتها في مكان قدام البحر. بيطلب من سيراي تنزل معاها اللي بتكون خايفة، لكن خالتها فريدة بتقول لها تنزل وتسمع كل كلامه. فعلا بتنزل من العربية وبتروح وراه. بيسألها إن كان خالها وحشها قوي كده علشان تحاول تروح تبلغه بوفاة أمه. بيقول إن مهما بيدي تعليمات ويحذر وينبه بتعمل عكسه. بيطلب منها تركع على الأرض وتطلع التليفون بتاعها. بيديها طوبة
وبيطلب منها تكسر التليفون قدام عينيها. هنا بتعترض سراي وبتزعق وبتقول إنها ملهاش ذنب وعملت اللي المفروض يتعمل، وراحت تبلغ خالها إن أمه ماتت وإنها مش ندمانة ولو رجع بيها الزمن هتعمل كده تاني. بيتنرفز يلمز وبيسحب موبايلها وبيرميه على الأرض وبيكسره برجله. فريدة بتجري عليها تقومها وبتواسيها وبتقول لها إنها تشتري لها واحد جديد بدل اللي اتكسر. لما بيرجع البيت بيكتشف يلمز إن باب البيت اتكسر. لما بيدخل الأوضة بيلاقيها متبهدلة، فبيفتكر إن في حرامية حاولوا يسرقوهم وهم في الجنازة. ولما بيعرف إن مفيش حاجة اتسرقت بيفهم إن خليل هو اللي جه وقلب الأوضة بالشكل ده. بس يا ترى كان بيدور على إيه؟ بنروح لخليل اللي بيروح المدافن يدور على قبر أمه وبيلاقيه. هناك بيقعد على الأرض وبيطلع اللفة اللي معاه وهو بيعيط. بنكتشف إن اللفة دي فيها خصلة شعر. بنرجع للماضي وبنشوف خليل الطفل مع إخواته وهما بيسرحوا شعر أمهم الجميل قدام المراية، وبعد ما بتخلص تسريح شعرها بتغطيه علشان تعمل لهم الأكل، وبيطلب منها خليل إنها ما تغطيش شعرها وتسيبه جوه البيت، بيقول لها إن أبوه لما يجي أكيد هيعجب بيها. لكن لما بيرجع يلمز وبيشوفها بيحبسها في الأوضة وبيضربها. بيسمع الأولاد ضربه وشتمته ليها بيكونوا مرعوبين. بنشوف بعدها جنة وهي زعلانة على شعرها المقصوص ومتبهدل. بيجي لها خليل وبيطلب منها تسامحه لأنه كان السبب في اللي حصل. هي بتحلف إن جوزها هيجي يوم ويتحسر على خصلة شعرها اللي قصها لما تموت. بنرجع لخليل اللي بيكلم أمه وهي في قبرها بيقول لها إن هو كتير نصحها تريح نفسها من العذاب اللي هي فيه وتتطلق من أبوه، لكنها خافت وما عملتش كده. وبنعرف إن يلمز هو اللي حرمه من أمه ومنعه من زيارتها سنين كتير. بنروح لزينب اللي بتتناقش مع المساعدة بتاعتها إيلول في موضوع وصية جنة، وإن واضح إن القضية دي هتطول ومش هتكون سهلة. بتقول إن الرسالة دي مش كفاية وهيحتاجوا يستدعوا يلمز وياخدوا أقواله، وكمان هيتصلوا بكل الدكاترة اللي كانوا بيعالجوا جنة وياخدوا شهادتهم. بيوصل جيم عم زينب ومعاه أمها، وبنعرف إن زينب هتاخد معاها أيلول تشتغل في أكبر شركة للمحاماة في البلد. بتفرح قوي بالخبر وبتشكرها. بنروح لشركة المحاماة الكبيرة وصاحبها جانير اللي بيتكلم مع واحد من المحاميين وشريكه في الشركة واسمه كيفنش علشان يجهز عقد زينب كمحامية هتبقى معاهم في الشركة. بنعرف إن كيفنج يبقى زوج فريدة وإن في ما بينهم خلاف بقاله فترة. بيسألوا جانير إن كان هينفصل عن مراته وهو بيقوله إن لسه ما قررش. في البيت فريدة بتقول لأبوها إنها ادت أختها فلوس علشان تسدد دين الجنازة، وبتدي لأبوها فلوس علشان يصلحوا الباب اللي كسره خليل. في بيت برسان بنتها بتعاتبها علشان زعقت معاها إنها وصلت خبر الوفاة لخليل، وبتقول إنها راحت هناك بعد اللي هي طلبته منها. وبتقول سراي إن خالتها فريدة هي اللي فتنت عليها وكأنها عايزة جدها يكرهها. بتخرج برسان علشان تروح بيت أبوها، ولما بتوصل بتسمعهم بيتكلموا عنها في إن يلمز ما بيثقش فيها قوي وشايف إن عيالها دماغهم وأفكارهم مش كويسة. بيقول إنها لازم تسيب خدمة حماتها المريضة وتيجي تقعد عنده في البيت. ولما بتسمعهم بيتكلموا عنها بتخرج برسان من البيت وبتمشي من غير ما حد يحس بيها. بنروح لخليل في شغله. بيوصل جانير المطعم وبيدخل. أما زينب فبتقعد مع أهلها في مطعم يتعشوا ويتكلموا عن شغلها الجديد في شركة المحاماة. بيتصل النائب العام بزينب بيقول لها إن هو أمر بإحضار يلمز الليلة علشان ياخد أقواله وعايزها تيجي. بتضطر زينب تستأذن علشان عندها شغل ضروري، وأمها بتستغرب إن في شغل بالليل كده. بتقول لهم إن أيلول هتحكي لهم موضوع القضية كلها. بنروح لجانير اللي بيخرج من المطعم بدري بيطلب من خليل إن هو يسوق عربيته ويوصله. بيقنعه زميله إن ده جزء من شغله وإنه طلب عادي. فعلا بيوافق خليل وهو متضايق على توصيل جانير. بيركب العربية وبيمشي. في الطريق بيطلب جانير من خليل إن هما يدخلوا محطة بنزين. بيلاحظ خليل إن تانك البنزين بتاع العربية مليان وبيقول لجانير، لكنه بيقوله إن هو مش داخل علشان البنزين. في بيت يلمز بتشوف فريدة عربية شرطة بتركن تحت البيت، وبتنزل برسام من بيتها وهي قلقانة إن عربية الشرطة دي تكون جاية لأبوها. بتفتح فريدة الباب لرجالة الشرطة اللي بيسألوا عن أبوها وبيطلبوه. بنروح لزينب اللي بتوصل اسم الشرطة وبتدخل وبتقعد على كراسي الانتظار مستنية وصول يلمز. أما يلمز اللي مش عارف الشرطة عايزاه في إيه، ولما بيسألهم عن السبب بيقولوا إن دي الأوامر وما يعرفوش أي تفاصيل. بياخدوه معاهم. فريدة وبرسام بيركبوا العربية وبيروحوا ورا أبوهم،
وهم مش عارفين فيه ايه. بنروح لخليل اللي بيدخل البنزينة. بيطلب منه جنير ان هو يروح بالعربية عند المغسلة. بيروح خليل بالعربية وهو متقدر جدا وزعلان، وبتبتدي العربية تتغسل. وبعد ما بتخلص غسيل بيقوله جنير ان المرة الجاية يسمع الكلام ويعمل اللي يطلبه منه بس. وخليل بيكتم غيظه وبيطلب منه جنير ان هو ينزل من العربية، بيديله فلوس بقشيش وبيركب عربيته وبيمشي. اما زينب اللي في اسم الشرطة بتشوف يلمز اللي وصل مع افراد الشرطة، وفي مكتب المأمور بيسأل يلمز عن سبب وجوده وتهمته. وبتدخل زينب وبيعرفها المأمور على يلمز وبيقوله انها تبقى محامية مراته، وطبعا هو مش فاهم اي حاجة. بتوصل فريدة وبرسان اسم الشرطة، بتسأل برسان اختها ان كانت اتصلت بجوزها المحامي، فبتقول لها انها تتصل بيه حالا. فعلا بتكلمه لكنه بيشوف مكالمتها وما بيردش عليها. بتبعت له رسالة صوتية وبتقوله انها ما كانتش هتتصل بيه الا لحاجة مهمة، بتحكي له على اللي حصل لأبوها. بيبعت لها رسالة من جملة واحدة وبيقول لها انها وحشته قوي. وجوه الاسم بتحكي زينب ليلمز عن موضوع وصية مراته اللي سابتها معاها. بيستنكر يلمز ان مراته ممكن تكون عملت كده اصلا. بيوريله المأمور نسخة من الوصية بيقراها يلمز، اللي بتقول فيها جنة ان سبب موتها هو جوزها المجنون يلمز، وانها عايزة حقها يرجع لها. يا ترى ايه رد فعل يلمز لما يقرا وصية مراته؟ وهل فعلا هتترفع قضية في المحاكم علشان جنة تاخد حقها بعد موتها؟ وهل فريدة هتأثر على جوزها يخلي زينب تنسحب من القضية؟ كل الأسئلة دي هنعرف إجابتها من الملخص اللي جاي، فتابعونا. ما تنسوش تكتبوا لنا رأيكم في التعليقات وتحطوا لايك للفيديو وتشتركوا وتفعلوا جرس التنبيهات لو أول مرة تشوفونا.